دنيا رأمة قرتي سديتم ترباتم أفرتم شنتم جرات يوما ولنجا ججرا إذ يقول نحن نوت أعلم بيخ بما يقولون وانسان جان حالا قرتي مقوباني سوتا والاتياسا وانتنا نوب بيخ إذن اتمنا رقيا إذ يقول ويتجو أمثلهم طريقا يعني عاقلهم العاقل وجه العاقل كامل فيهم إسان الرقلي كبو إسان الرقرتي أقلي ساتكو ويا إلا بستم الله يوما لقصر مدة الدنيا في أنفسهم يوم الميعاد لا الدنيا تنرقرتي نمتجي أما سديتم ترباتم أكنا دي لك نتاي أو وقويتو كتر تريبا رسل ويتولين جان لقصر مدة الدنيا ويوم تقوم الساعة يا رب سبحانه وتعالى في سورة الروم ويوم تقوم الساعة ضافك يا مان دابت يقسم المجرمون مجرمتون نغغة ما لبسوا غير ساعة لا سورة الروم التي مجرمتون كافرون غرتي ولي غغتنيتي ما لبسوا غير ساعة ساعتك كقفة الربون الدنيا كذلك كانوا يوفقون كان كجبه ديسا وقال الذين أوتوا العلم ورموا ربهم بكم سخنف مالجان وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبستم في كتاب الله إلى يوم البعث أبوني ترتني لا قافك يا ماتي فهذا يوم البعث ونقول يا قياماتي ولكنكم كنتم لا تعلمون بيتا وتكم بيتا ترتن ادو ترتن ما جبدا بغير ساعة ساعة سنود استمال ربي سبحانه وتعالى في سورة الفاطر كيف مالجي أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير أولم نؤمركم أبو تيامت يا ربي تكنوا ديبسا أيسا تندم رب ارجعوني سنبا يا ابو دلغا غارين دلغا دلغو متكان دلغا خير متكان دلغا يا ربي تكنوا ديبسا ايسس ديب دنيا نا ديبسا مال غوت ني دلي داري نغدتا لك متكان ركال مسلا امني اولم نؤمركم سياجر نبونتي عمري ابو اتي امد جاءت من تيني دنيا او مجاهد امد فرت من تيني ابو اتي امد دبادي من تيني امد دباشان من تيني اتي ورامت تربات مي سكاي سيرتامي اتي مسغل تميمي اولم نؤمركم أبو عمري سين ديري سين ما يتذكر فيه من تذكر عمري سلان من خيسا غرفم وجاءكم النذير ديننا سنتين دفنه نبيين سنتين دفنه آرين سنتين دفنه دلمني سنتين دفنه وجاءكم النذير وراري فسريجر ورنبيين الرسول فسريجر فذوقوا فما للظالمين من نصير عندما كافر أبغرتين ونتم سنجروا وفي سورة المؤمنين كم لبستم في الأرض عدد سنين أبو لفتنا الرانقب دكتورتن لا كم لبستم في الأرض عدد السنين لكم سواء أنقب دكتورتن سلا فتنا الرانقب قالوا وانجا لبسنا يوما أو بعد يوم والله قياتكم وقياتنا خلير رفع ما يريباغي قالوا لبسنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين ميغا فد وروالك أو غافدا قال إن كنتم قال وان جندو بغرتي إن لبستم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون إذن دوبا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم طريقا إن لبستم إلا يوما ويمدوك ترتن جان ويمدوك ترتن إذن نمنخنا أنغانتك دريك أمارت دري آخرارت دبين الدعاء لك إيجا سيوان جو ربي سبحانه وتعالى
ويسألونك عن الجبال ويسألونك سقافة عن الجبال قال الرا سقافة الرأي سقافة قاري هم قافك يا ما أكمتا قاري أما جرهم قافك يا ما أكمتا درين قيامات والقطات مو ججل مو مال مو قاري هنا كرمتا قاري هنا كرمجرا قافك يا مادس ويسألونك عن الجبال سقافة قاررة هل تبقى يوم القيامة أو تزول قافك يا ما كرمت يا فمغارخ ندم فقل ينسفها ربي نسفا فقل جين ينسفها أي ينقلها نبقى سجين هندت تقرتي بقى ربي نسفا دارا دقيقة قولي دكيتي دا كليستي دا بقاسي دكيسي كليستي دا أين ربي سبحانه وتعالى فيذرها يعني الأرض فيذرها أي الأرض دكتي دا نديسا قاعا أي مستويا من الأرض لفدرير توديسا جتون مستويا لفدرير توديسا صفصفا جتون لا نبات فيها ولا البناء خبيك اللي نجر ولا جرمين منانجر قافك يا ما واني بك إلى جاننجرو واني جارمي جاننجرو من غبا دجي غبا اسمع لقيفتو بير جولت لقيفتو جولت وان قافك يا ما تو قاري نجرا انجرو ويسألونك عن الجبال قال الراس قافة فقل وان جتو ينسفها نيوف ربين ورجالين هم ديرا بقاسيتي قال يسألك المشركون من المشركات سقافة كافر سقافة ويسألك يا محمد المشركو مكة على سبيل الاستهزاء يعني ورجالين إيش نعرف عن حال الجبال قارة يوم القيامة فقل وان جتوني أرقما خيا وان جتون ينسفها يقلعها نبقاس كزي فسر الشيخ محمد أمين كرو يقلعها بقاسي هندت ربي من أصولها هندي سيرا نسفا بقاسا دارا قولي سي دقيقة قولا ركيسي إلي ستدا فيذرها يعني الأرض يجو لفتنا نقودا قاعا يعني دجي والقطع صفصفا تول صفصفا جتون تبقرتي كيسا جريجو بكإلين جرو لا نبات فيها ولا بناء بكإلين جرو جارمين رنجرو قافك يا ما يجو دجي بكإلين رنجر تجارمين رنجر لا ترى إنقرت فيها في العرض وجن لفدوقانا قرت دجي يلو قرتي دوقانا قرت ولا أمتن لفدوقانا قرت والكتا قد جتي قرتي لفديري أجايبانا مورر خانغور غارر تولبا غارنجو تولور تولبا تولو نجو دوغا سينا دوغ نجو خني مالي غاف قيامات فيذرها أي فيذر الأرض قاعا مستويا قاعا جتشو مستويا والقطع صفصفا لا نبات فيها ولا بناء بكل الرنجر جارمين منار رنجر لفتيريجو لا ترى إنقرتو يا إرقما خيا أما لا ترى يا نما قرآن دبتون إنقرتو فيها في العرض عوجا دجي دوق أنا قرت ولا أمتن دجي تلو نقرت
كدوغا نغرتو تلو نغرتو ويا صندوق غافق يا ماسن ويتلف الدر أجايبا ترنا بدا خغارين جره لفا والكتارة بربو مالتو وني دا مالتو كنا والكتا يسيانغاتي يتوكت لبيلي غرتي وني نغر رگيزي غرتي سمينتو تولچن وغيسي غرتي سمينتو كجولو تولچو لبيلي غما غمنا رخائي بر اكنا والكي جاني غرتي والكتا يسي قبليسو والكي دانا جايبت سمينتو أكنا جنة والكت أيسي من خيخنا تولج والكتا يوم ميزان أكنا كيسي قرتي سرت زيرو أكسيتي قرتي داتشي والكت أترى دابت يومئذ قياسا يتبع الداعي لا عوج له قياسا قاياما نسايام داعي ياما نسايام غري أفوفي يومئذ قياسا يومئذ يتبعون الداعي يومئذ يوم القيامة يوم قيا غرتي غارة أوفي غارة كليستي دي غارة هندي مقاسي دقيقة قولي كليستي دو قياسا يومئذ قياسا يتبعون الداعية يتبعون جلد من الداعية هو الملك ملائكة غرتي إسايام ورغني وانجان يناديهم أيتها العظام النخرة يا لفيدو كيتات كي أفوف غرتي يا ما يتو نما ياما جلخان تكو خجلاما كنجيرو غمنا غمنا مرقا في بيتا خجا ونجيرو جلو مديمو ملي شب جچا جلا ديمو أكو تادر غرتي غيدي غرتي وني غرسيسو ميلا بكتكا خاين بكتكا بوسن بكتكا أبدا بكتكا وني غرن كتيدا لغني دل وني وتادر هذا أكسي جلا ديمن يومئذ يوم القيامة بويا غرتي غارا غرتي بقاسي دچي تنولكتي يتبعون الداعية جلد من غرتي خيسايام ملائكة لا عوج له لا يميلون يمينا ولا شمالا مرقا في بيتان جامبو غرما إني ديمو جل ديمو ملي غرا إني ديمو جل ديمن لا يعدلوا تكو خما كنجروا إيقا فتولى عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر أو أن اسم فجأة يقول مهطعين إلى الداعي يا رب سبحانه وتعالى يقول الكافرون هذا يوم عسير أبوهم قيان قيا جبا واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج يوم يسمعون الصيحة للبا غرتي ويتدغين جل ديمن دنيا رما كان غرتي انبياتنا يلن ديمن آخرتي خغرتي خيسان جلامين ويتيامن جل ديمن أبو دنيا كانت ما غرتي جلن ديمن يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده رجاب الرب يوم يدعوكم فتستجيبون غرتي بحمده أواتني جلياتا ويتيسيام جلياتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا الله وخشعت الأصوات وابني جفت لك نمو توكو غرتي خغرتي وخشعت قجت أي خفضت وخفضت الأصوات وسكنت
هيبة لله صدى ربيتي قوقتك كغرتي نمني سغليتك والكاسو جو قوقتك نمني والكاسو جو وخشعت الأصوات أي يعني خفضت كجت ستول تقو خبقول كاسو جو يعني وسكنت هيبة لله وإجلالا وخوفا يجو صدى ربيتي فلا تسمعوا ندقيس ذلك اليوم صوتا عاليا فلا تسمعوا ندقيس يعني ذلك اليوم يا إرقماخي يا قياسا صوتا عاليا سقلي والفودم تتكا ندقيس وياك يا ما قرأسي نمولا اللبي قرتيا فانبنو بل لا تسمعوا إلا حمسا إلا صوتا خفيا جتشو إلا حمسا جتشو إلا صوتا خفيا صوتا سوى نمو سقلي قوانكا تقوى نمني قرتيا للبنجو نمني للبنجو نمني ينجو يا جرخين يدبين قياك إياماتنا كمالين نما صداج ولكن أين الاستعداد ميقو يا آخراخنا فنمي قباو جرا إلا وننو تقباو جرو مالكو ما قباو تيك توك را مالك أركتشوف وان فيري لا كتشوف نمو فيمس توف كوبا هماتو كوبو في كوبا بدا كوبا غرتي فيمس ما غرتي بيكم تيدا كوبا بيكم تيدا كوبا نمني كون غرتي آية ربي تيم بيكمو بربادو كوبا نمني كون غرتي حديث رسولا تيم بيكمو بربادو آية ربي تيم كمي بيكمو ميتا مانا بنا خنّي تيم بيكمو غران حديث مانا بنا خنّي تيم بيكمو إذن كوبا بدا كوبا هما برجاجة دنتا برجاجة إسان وفجر فيوين ساني ديمو فلوري ساني دامو لا مساء يجي في تبني قال ومش مدلك وهكذا أتم آية وخشعت الأصوات يعني خفضت وخفضت وسكنت يعني قرتي هيبة لله صدى ربيتي وإجلالا وخوفا فلا تسمعوا نجيس ذلك اليوم يا إرجماخي يا بويس النجيس ما ينام القرآن دبتون فلا تسمعوا نجيس في ذلك اليوم صوتا عاليا وقول فورمي دبتا متكون نجيس بل لا تسمعوا نجيس إلا همسا يعني صوتا خفيا جتشو همسا جتشون صوتا خفيا سيقول خافيا من شدة الخوف صداقرت ربي سبحانه وتعالى صدا ربي سبحانه وتعالى خوفا يجو إذن دوبا قيانكم قيا جبا قيا جايبات تناف ربي سبحانه وتعالى مالجي يومئذ لا تنفع شفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يومئذ قياسا يوم القيامة لا تنفع فيد الشفاعة ورتما قدمان لا تنفع الشفاعة عند الله إلا من أذن له الرحمن نما ربنا رحمن يميف ملي وردي جالت له نمسر قولا نجتشيش وكم من ملك من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه كذب ربي سبحانه وتعالى سورة البقرة من ذا الذي يشفع أين يبيخ إنك تشفاه عنده ربي برت إلا بإذنه أيما ربي تملي أين يشفاه ردنده إيقا وكم من ملك ورّي أمان تنقرتي أبنو شفانو فودا سيقول شيخ شفانو فودا مريم شفانو فوتي عيسى شفانو فودا يعني قرتي ورّي قبروكم سيقول مريم تامال لجالج ويسا تامال لجميرة تركاقا منو أركاقا من بين تيفي أرتروكسين بين تين لكي شفان فوتو مريم أرتروكس لكي شفان فوتي سين كسير كاول كمان
كمسلمين أما أنت ناقرتي قل قال فرق فرقان تنتقرتي ربي سبحانه وتعالى رسول صلوات ربي السلام عليه رادبت يهودان بك ترباتمي تكا الدبات شفتي ورا بدات تكمله سارام بك ترباتمي لما الدبات شفتي ورا بدات تكمله ومن هي بك ترباتمي سدي الدبات شفتي ورا بدات الا تكمله ما انا عليه واصحابي خرانا في صابان تي رجل تمله خراسن ربي واول خراسن سيقولف لا بد غرتي أن تتبع غرتي سلفنا الصالح خراس سلفا دل ديمو عقيداتي اججو صفا ربي سبچيسو وربي في سبچيسو تربي نفي في الرادم سيس غرتي انقبو جي انقبدو يا رب انقبدو يا رب تنين قبجي ايري قب سيمالتو قبد اثبت النبي صلى الله عليه وسلم ارغما ربي سبچيس ربي في سبچيس قرآن خدت تربي صفا ربي في سبچيسو تربي غرتي نفي قد أبم سيسو ترسولي سبچيسو طريق سلفنا الصالح خرا غرتي صحابة ارغما ربي سلفني كن يردب وليس طريق المعتزلة وطريق الخوارج وطريق الشيعة وطريق الإخوان خراسني مت أبدا خرا معتزلان غرتي أسي صفا ربي داولت ولا أشاعرة بكلابية وهؤلاء الفرق فرق الدالة فرقة جلو إذا يومئذ يوم القيامة لا تنفع إن فيد شفاعة من قدمان فيد إلا من أذن له الرحمن وربين قرتي أياميف ملك وردي جالت له نمسن الرا قولا جتشيشو من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه أيام ربي تملك وكم من أنقمتك من ملك ملائكة في السماوات ولا في الأرض في السماوات لا وكم من ملك وكم من أنقمتك من ملك ملائكة في السماوات لا تغني شفاعتهم يا رب سبحانه وتعالى سميتنا غيرت ملائكة الدجر لا تغني شفاعتهم شيئا من قد ما ساني وتكنقول إلا من بعد أن يأذن الله يا ربنا يا ملك إلا بإذنه إيه قابل يسوع يعلم سبحانه وتعالى ما بين إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى لمن نما قرتي يشاء ويرضى نما ربين قرتي فدي الرجالة ملك ولا يشفعون إلا لمن ارتدى نما ربين جالتي ملك وف شفاعة من قدام ما فرفت وهكذا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وأنجوا ربي سبحانه وتعالى عجائب يعلم سبحانه وتعالى ما بين أيديهم من أمور الآخرة أي يعلم سبحانه ما بين أيدي المتبعين الداعي وما يساتنا ورقا وان يسان درا شوف به ربي سبحانه وتعالى من أمور الآخرة أمر آخرة وما خلفه من أمور الدنيا وان يسان دوبا تغرتي دنياتس لكتك به ربي وهم لا يحيطون به أي بما بين أيديهم وما خلفهم إسان مو آخرة روان إسان دران بيخن دنيا روان إسان بودان بيخن سيقول إن بيخن جرخين تنافر وهم لا يحيطون ما بين أيديهم يعلم ربي سبحانه وتعالى ما بين أيديهم يعلم ربي سبحانه وتعالى ما بين أيديهم أي من أمور
الآخرة جزء الدنيا رجل وآخر يبيخ ربي سبحانه وتعالى أمري قرتي تيساني تآخرة تيسان درابه آخران ويعلم سبحانه وتعالى ما بين أيدي المتبعين الداعي هم الخلائق جميعا وما يساعد شوف وان يسان درا قرتي تآخرة شوف بيخ ربي وما خلفهم من أمور الدنيا دنيا را تقرتي يسان دوبا وانو تقرتي أما نمي تو كدوه جزء دو قرتي دنيا را وان تككمن كم جزء دنيا را جرو آخرة را وان تكم بيخ وان ربي نتيمي ملي وان ربي قرآن خيسا نبرسي سملي آخرة نكنا دلقدا قبري تنا نجي أنشي سوف دلقدا نمني دلقته جنة سين خجلته بيد سين آخرة تنافور خيسا ربي نبيخا تقرتي دلقدو دنيا في آخرات بكتك دلقت دنيا في آخرات دنباسين بالله عليك الدنباسين دنيا في آخرة أبدا دلقت صلاتي عباداتي يقول دلقات ديسين صلاة خين ديسين ربي كبروا خين ديسين ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون إسني مسلمة مالي روين إسن كي سنبين ولا مش عايز جلا قاعد ما هو يقول إسني مسلمة مالي روين إسن كي سنبين ميرا كيسا قلتني تيس قرتي إسلام ما كيسا سنبين يقول أخا قرتي جارسي كي شيخ بركنتين آره قرتي جارتي خيوجي إسلام نمني جالچا بريدو دي يچا جارتي وهي خاره نمني مالف قرتي آره كي ربي كفر مالف آره تسقباو يقول نمي چوتي آرتسن نمي چوسن قبادو يرو يدو نمني قرتي إسلام ما ثنا قرتي عربس إسلام ما ثنا قمتا إسلام ما أنتو وانتا كيسان يقول فرقوا بين الإسلام والمسلم أبو إسلام في مسلم اللي أدباسا جرخي الإسلام دين الحق دين حقا دين والزلم عن جنة تقول دين والميد عن جنة دين غاري دين تسقبي كبو دين فايدة سي كبو دين بوا سي كبو إسلام من مسلم نمو مسلم کرتے مسلم نے ہتھو جرا آج برباری جرا آج بے جرا تقول إسلام في مسلم الدباسي إنكين كايني أبا إنه تنافير ويبدو قرتي نمني هو برجون وايقجون قيو نمني مسلمات وكو آرسي أسغرا قلي قرتي أني خون ممارين قرداو أني مارين تهاو قلي وني نمني قرتي دين كان قرتي كفرت تي كفرت تقوسو ميت اتقوسو ميت تيك توك أنا قبا قرتي سوشال ميديا كان قبا أبو دين كان راقا بوا دين إسلام كان راقا بوا نمو مسلمة حق كفر سيقول نمو جسن الرابافر نمو مسلمات وكوس نمو مسلمات وكو نمو قرتي ربين توكو جو ميلو نمبر باجيسو نمو خينيكم ما كان أول بينا نمو خينيكم ما كان أول